السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد، اناليز تكنيك رابيد جاشات او با. لاكسيون ديال اليوم هي مارسا ماروك. اكسيون اللي الناس بزاف داخلين فيها واللي عندها بزاف ديال المحبين والمتتبعين، بيان سي ديكونسيير ان الانسان كومون دي انه يطيح اموغو دون اكسيون باسكو كيولي الجوجمون ديالو عليها تري بيزي، ما كيبقاش لو جوجمون ديالو بروبر. دونك كي يكون غالبا حقق فيها الربح هنايا ولا ça a donné beaucoup de choses من الاول وهي surtout quand on voit depuis l'introduction ديالها en bourse elle a fait des clauses والناس surtout كيكونوا لي بارتيكولير دخلوا شي شويه هنايا في الاول au niveau هي رابيدمون على ديكولي. دونك لا اوني في سميتها في المبيان اليوم الشهري ديال مارسا ماروك. وشنو كنشوفو ما كاينش بزاف لي دوني لانها جديده كاكسيون في لابورس دوبوي شهر 7 2016. دونك عندنا الاغ اس سي اللي كان بوزيتيف من الاول ديالو ملي بدا كيتحسب دونك il était بوزيتيف و il est resté positif jusqu'à كوفيد. ما عمرو ما هبط الاغ اس سي الشهري، واحد لاوس زوينه ابخي اون ستاغناسيون كانت دات واحد لاوس زوينه. دونك لو كوفيد il a tout cassé. سا كومونسي في شهر جوج بلي في شهر ثلاثة كانت دقة صحيحة. هادشي مالغري ان الصراحة حتى انا كنت زيد كنسحب راسي راه c'est pas un domaine اللي غادي supporter le Covid, mais pourtant il a montré une bonne résolution. Le titre راه غادي وتيرجع. Il est déjà au-dessus de راه وصل للنيفو اللي كان فيه من قبل، النيفو سوبيريور اللي كان فيه من قبل، ماشي كاع قبل غير الديرني تريمستر ديال 2012 2019 ديزولي. دونك هادشي نقدر نقولو ام اس دي بيان سور. ام اس دي ما فيش بزاف لي دوني دونك سي با لابيل دو فوار او نيفو مونسيوال. دونك ندوزو مباشرة الجرافيك الأسبوعي. نفس الشيء دونك كانت بوزيتيف جوست قبل عاوتاني، وحتى هاد الخرجة اللي كنخرج تاعي خرجة تكنيك عادية. مي لا en hebdomadaire c'est un signal acheteur toujours supérieur sa moyenne mobile. Donc عاوتاني هادو deux signaux d'achat, deux signaux de confirmation d'achat. آخر بوجي عندنا بوزيتيف. on est en hausse tout simplement. Techniquement ما كاين ما يترسم à part le fait ان عندنا واحد لا droite très importante هي 197 niveau 199 اللي كيبان لينا ديريكتومون ان لاكسيون وحتى واحد نيفو اخر اللي هو النيفو 140 تقريبا. دونك هذا هو النيفو اللي تقدر تهبط ليه في لي كريز، نيفو 140 حنا ديفينين هذا لانه كان عنده واحد كان من قبل une sorte de résistance. Quand on l'a cassé on est parti très loin et puis عاوتاني هنا on l'a testé غير شي شويه نزل السهم حتى ل 135 عاد رجعت لها. دونك هذا هو اللي نقدروا نقولوا كاين هذا النيفو ديال 140 تقريبا 135 140 وكاين هذا لو نيفو اللي حنا فيه دابا جوستومون دونك اونتر 195 حتى ل 197. هذا نيفو زوين حتى هو. علاش؟ لانه كان ريزيستونس قديمه من قبل وها هو دابا تاني تيدير لنا لا ريزيستونس. لاحظتي ان جوست كيلكو سمان من قبل راه تيستا وعاود رجع ما قدرش يكمل ما فاتوش. دونك عاوتاني تيستا هنا بزاف مي لابوجي اللي من بعد ما قدرش يوصل ليه كاريمون. دونك هذا ما نقدروا نقولوا على هاد لي دو نيفو اللي كاينين هنا اللي كيبانوا لنا. الار اس اي الي بوزيتيف اشتور، مي عندي واحد السينيال غنبارطاجي معكم كي ان بو نيجاتيف واخا راه اشتور هنا. وهنا عندنا اون سورت d'aindécis بون ماشي هكاك اون سورت ميم دو اون هادي كتقول لك راه سي اون probabilité de ملي كيكون السينيال ديالك تحت من الموين موبيل ديالو في لا زون بوزيتيف il y a une probabilité quand même assez importante ديال le retournement à la baisse ديال l'action. Donc on a déjà tracé des choses. كيف ما كنشوفوا اول حاجه نبداو بها هي الار اس سي كما قلت لكم واحد السينيال. الا شفنا هاد جوج ديال لي طوب اللي كاينين هنا، جوج القمم اللي كاينين هنا فكيكوريسبون كيتراسيو لنا مع شنو كاين في السير. الا شفنا هنا هذا ما كيتسمى اون ديفيرجونس بيسير، يعني ان السعر غادي وكيتزاد الوغ كو لانديكاتور ديالو غادي وكيهبط كي ني با تري نورمال. يعني هذا تيقول لك ان كاين شي فريناج ديال لو موفمون.
Euh, c'est normalement une grande indication d'attention, à faire attention في l'action de la phase هذه. دونك هذا سي ان موفي سينيال. عندنا عاوتاني تراسينا هاد لا فيغور هادي هاد لي دو كورب دو توندونس، اون en résistance et en support و actuellement راحنا كنهرسو فيها، هرسناها ديجا et on essaie de rentrer encore une fois. ساشون أن من قبل كان عندنا ان تريونغل، وكان الخروج من هاد لو تريونغل كان عطى ان بون سينيال داشا هنايا، وكان الى كوانسيدي سبحان الله مع لونطري ديال الار اس اي لسميتو الار اس اي لا زون داشا، وكان حتى الام سي دي فيه تري بوزيتيف. دونك هنا فيما يخص لي فيغور تكنيك هادشي اللي كاين. ماتنون لي سيبور اللي قلنا 197 ورحنا قرابين ليه 196 196,5. خصنا نهرسو هادي على هوس باش نقولو كوم كوا هي ان موفمون سان باش يعاود يتطراسا لنا شويه لاهوس هنا في لي زانديكاتور ديالنا، يعاودو يتوليو بوزيتيف. مي جوست ا بريزون راحنا ماشي هاد لو بري اللي كاين فيه دابا سي با ان بري سور بور موا، يعني ان لاكسيون ماشي 100% سور على l'achat. كاين كتحوم عليها بهاد سورتو او نيفو جورنالي، يعني النيفو كور تيرم اللي كيشوف المدى القريب، فتقدر تعطل قبل ما تاخد لا بوزيسيون ديالها بوزيتيف. اخر حاجه نشوفها هي لي مويان موبيل. نحيدو الشي الاخر باش من. دونك لي مويان موبيل عندنا لا كور تيرم فوق المويان تيرم فوق لا لونغ تيرم، سكي لا بوزيسيون لا بلي نورمال. دونك لي مويان موبيل سون تري بوزيتيف، سون تري بوزيتيف pour le moment. Bien que راه كلشي كيتقارب دابا، لي تخوا كيتقاربوا، ce qui n'est pas une bonne chose normalement. Mais au moins l'ordre il est respecté entre les trois différentes moyennes mobiles que j'utilise. Donc هذا صراحة tant que ال RSI وي نسينا ما قلناش عاوتاني واحد الفكرة هنايا على ال RSI. إلا لاحظت ال RSI بالنسبة ليا كيدير لي واحد لا لين دو سيبور ملي كنتراسيها اونتر هنا au niveau 56، يعني à chaque fois كندخلو من بعد كتعاود تطلع. دونك سيتي لا عاوتاني، يعني في هاد لو بوان هذا كان قربنا عاوتاني في هاد لو بوان هذا، وهنا راه تيعطيني نفس الشيء. هذا باغ كونطخ سي اون باتر اون بيس بلوز او موان كونفيرمي هاديك الساعة، ولكن ما حد ديبومبيت عليها وطلعت، فنقدروا نقولوا انني تنطراسي شي حاجة بوزيتيف بور لو مومون. دونك ديزولي كنتعب عليكم شوية سجا شوية الخدمة النهار كامل، دونك شوية ليا مرسى ماروك. مرسى ماروك عطات ان تري بو سينيال كيما قلت لكم هنا، عطات ان دوزيام سينيال هنا مع هنا عاوتاني، دونك افيك هاديك لا كاسور ديال لا مويان موبيل ديال لا مويان موبيل اوسي. وعطات لا تروازيام لو ديرني سينيال، ماشي لو ديرني لان نقدروا نقولوا ان هنايا عطانا الار اس اي، مي لي مويان موبيل عاوتاني كانوا بوزيتيفين، عطاونا اون شوز بوزيتيف. Maintenant, ce que je me dis, c'est que personnellement, Marsa Maroc, كان شي حاجة il faut attendre un peu. Qu'on casse هاد ال 197، qu'on change la configuration هنا شوية، نعاودو يرجع السينيال ديالنا هنا في ال RSI طالع أو في ال MACD avant de croire à une hausse. C'est vrai que depuis le début, j'ai pas cru كاع لهاد لا hausse كاملة، mais bon, راح نتاتني حتى لدابا. J'ai pris, je pense, 2 fois la hausse ici et ici وخرجت، donc 2 fois. Mais à l'époque, quand on dit des shorts, des petites entrées-sorties, donc l'objectif dit que ça. Donc voilà, هذا هو اللي نقدر نقول لكم على مرسى ماروك. نشكركم بزاف. Bien sûr, ما كنتو مازال ما تابينوتيش، c'est le moment. Il a brûlé d'autres actions comme هذا خليوها en commentaire. Si vous avez d'autres questions, allez-y. Si vous avez des commentaires على هاد l'analyse que j'ai pas vu quelque chose, ben c'est aussi en commentaire تقدروا ديروا معنا وتبارطاجيو معنا باش تعمل فائدة للجميع. شكرا بزاف ومع السلامة و à la prochaine.